يا أصحاب قيام الليل، أيها الصائمون، أيها الحفاظ والمتصدقون، أيها المؤمنون الأخفياء الأتقياء، ارفعوا أكفكم وادعوا رب الأرض والسماء، فإن الله سميع قريب مجيب. ألحوا على الله، قولوا يا الله، يا حي يا قيوم، يا سميع الدعاء، يا كريم العطاء، يا من يستحي من عبده إذا رفع كفه إلى السماء أن يردهما صفرا خائبتين. ألحوا على الله، فإن لكم إخوانا يعانون من اللأواء والشدة والبلاء، يعانون من اللأواء والشدة والبلاء. انتهكت الأعراض وقتل الأطفال وهدمت المساجد وشرد الملايين. أما رأيتم عجوزا تبكي؟ أما رأيتم فتاة تجر لتغتصب؟ أما رأيتم طفلا يناشدكم لقمة الجوع؟ يا الله، يا الله، إننا ندعوك